يا شباب انضموا إلينا، يا شباب انضموا إلينا، وهذه الأرض غالية علينا، هذه الأرض غالية علينا. ويا شباب انضموا إلينا، يا شباب انضموا إلينا، وهذه الأرض غالية علينا، هذه الأرض غالية علينا. قدس الأقدس بتنادي، قدس الأقدس بتنادي، احمي زيتون بلادي، واحمي زيتون بلادي. אז אנא מבקשים מכם לפנות את השטחים שלנו. האדמות שאתם גרים עליה זאת פרנסה לילדים שלנו. אנו מתבקשים מכם למחות נגד המדינה שלכם שגוזלת אתכם וגוזלת את האדמות שלנו. حبايبي حاولوا يطلعوا من الزرع الله يخليكم، بلاش صعب يزعل علينا. حمزة خليك، حمزة اوعى تصير جوا شوي شو بعرفني يا الله شو الغزو، احنا قاعد نشمشم. لو معي سكين بدربوا فيهم قاعدين والله شكلي ولاد صغار. صلي على النبي. انتوا تعالوا للجهة هاي. ولا اسمع انا ولا متحرك. شطاح شطاح انخنق تقريبا حد. شوية بيجي عليه. ואתם מסתכלים איך הוא לובש, זה לא נכון. אם אנחנו בעלי הקרקעות, שאנחנו החלטנו לא להיות אלימים, זאת לא אומרת שאתם חייבים להתנהג כלפינו אלימות. תגיד לו, החייל, חבר שלנו, השתתף אותנו בצוק איתן. طلع مش ابن حرام هذا. اسمع اضرب على حسن، على حسن، على حسن اللي راح يكشفنا قدام. ارمي لورا، ارمي لورا. حط عليها ثلجة، خليه يحط الثلجة. جبتني جناح. اذا بينزل دم منها احسن. شو نطاط نطاط. خلص واحد مقلع، في مقلع. ارفع عظمه على اليمين، على اليمين، بالنص مش شوي سخنة، على اليمين، على اليمين، اعطي. وين مستحيل؟ برجع عليهم، برجع عليهم. والله عرف وين يضرب، ارجع لورا، عرف وين يضرب. وين ضرب؟ طلع وين؟ ظلك ماشي انزل روح. خلدوا على الزلمة. جيدة كله روح شوف كرسون امي كله والله في الزبالة. وعطس وعطس. ولك انا بدي مني اتحدى يا منير. انا ضربت زي على اليمين ولك طلعت يلا. ايوه. عيد الشوط فيه. اضرب اضرب. جبتها فوق وعندها. ايوه يا الله مش حلو. فيها. فيها.